من يمثل الإسلام؟ يتساءل الكثيرون كيف يمكن أن نأخذ تصرفات مجموعة من المتطرفين حتى لو كانوا بالآلاف ونعتبرهم ممثلين لمليار ونصف مسلم. هل يمكن أن نسقط تصرفات 50,000 شخص أو حتى 100,000 شخص على مليار ونصف؟ هل يمكن أن نلوم مليار ونصف على أفعال نسبة قليلة منهم؟ هل هذا عدل؟ من بين الذين يستخدمون هذه الحجة وهذا النوع من التكتيك في الحوار المسلمون، وأيضا رؤساء الدول والسياسيون وغيرهم من أساتذة ومدافعين الإسلام إلى آخره. فقد قال الرئيس الأمريكي أوباما مثلا: الإرهابيون لا يتحدثون باسم مليار مسلم. فهل هذه الحجة سليمة؟ وهل ما يقولونه هو الحقيقة؟ أولا، لا أحد يمثل المسلمين. لا توجد مؤسسة أو جماعة أو حتى طائفة معينة تمثل المسلمين أو تتحدث باسمهم. لا يستطيع الشيعة أن يتحدثوا باسم المسلمين، ولا السنة ولا الأحمدية ولا غيرهم. دائما ستوجد مجموعة تعارض أخرى وتطعن في تمثيلها للمسلمين، لأن تمثيل المسلمين أمر مختلف عليه. وإلا لماذا هناك صراع سني شيعي؟ ولماذا هناك سلفيون وصوفيون؟ من سيمثل المسلمين من بين هؤلاء؟ لا توجد أي مؤسسة أو دولة أو طائفة تمثل المسلمين، لا داعش ولا غيرها. ثانيا، نحن لا نتحدث عن من يمثل المسلمين حين نقول أن الإسلام دين عنف وإرهاب. فرق بين الإسلام والمسلمين، فالإسلام تحدده النصوص، القرآن والسنة، ويحدده رموزه الذين عاشوا الدين على أرض الواقع مثل النبي محمد وصحابته المؤسسون الأوائل للإسلام. أما المسلمون فنحن نتفق أن داعش لا تمثلهم، لكن لا تخلطوا بين الإسلام كدين والمسلمين كأشخاص ولدوا وانتموا لهذه العقيدة بحكم ولادتهم في أسر تدين بها. ثالثا، داعش تمثل الإسلام ولا تمثل المسلمين، هذا هو الفرق. فالذي يمثل الإسلام هو الذي يلتزم بتعاليم نصوصه، لا الذي يتجاهلها أو لا يطبقها لأنها لا تلائمه اليوم أو لا يعرف عنها الكثير ولا يهتم بها. فالكثير من المسلمين مثلا لا يصلون الصلوات الخمس دون انقطاع، والكثير منهم لا يحجون. فهل نقول بما أن الكثير من المسلمين لا يصلون الصلوات الخمس فإن الإسلام لم يعلم الصلاة؟ الأكثرية لا تحدد ما يقوله الدين، بل تحدده نصوصه. الأكثرية من المسلمين مثلا لا يتزوجون 4 نساء. هل نقول بما أن الأكثرية لا تتزوج ب4 نساء إذن الإسلام بريء من الزواج ب4؟ جل الدول الإسلامية لا تقطع يد السارق مثلا ولا ترجم الزاني. هل نقول بما أن جل المجتمعات الإسلامية لا ترجم ولا تقطع يد السارق فإن الإسلام بريء من تهمة قطع يد السارق ومن رجم الزاني؟ هل هذا مقياس للحكم؟ إن الحكم على الإسلام لا يتم بما تعمله الأقليات ولا بما تقوم به الأغلبية، بل يتم الحكم عليه بنصوصه كما فهمها المؤسسون الأوائل وكبار رموز الإسلام وفقهاؤه وعلماؤه. بناء عليه إذا رجعنا إلى نصوص الإسلام وإلى سيرة النبي محمد وإلى سير أصحابه نجدهم جميعا قد استخدموا السيف بدون استثناء، بل إن محمد قال: جعل رزقي تحت ظل رمحي. والقرآن أمر بالحرب وأمر بقطع الأعناق. رابعا، إليكم هذا الرسم البياني لتوضيح من يمثل الإسلام. نأخذ بعض الأمثلة: السعودية، داعش، المغرب، مسلم عادي، مسلمة ملتزمة.
في البداية تعالوا نقول ما هو الإسلام: الشهادتان، الصلاة، الصوم، الزكاة، الحج. هذه هي الأركان الخمسة. لكن هناك ما هو فوق الأركان الخمسة: الهدي الظاهر مثلا الذي هو اللحية بالنسبة للرجل أو الحجاب بالنسبة للمرأة. هناك الشريعة التي منها تطبيق الحدود كقطع يد السارق والرجم والجلد وقتل المرتد. هناك إعلان الجهاد لنشر الإسلام، جهاد الطلب. هناك نظام الخلافة، هناك فرض الجزية على اليهود والنصارى، وهناك أيضا نظام الإرث مثلا والأحوال الشخصية إلى آخره. هذه كلها من الإسلام. فالإسلام ليس فقط صلاة وصوم وزكاة وحج وكفى، وإلا لماذا هناك أكثر من 6000 آية قرآنية وآلاف الأحاديث؟ تعالوا ننظر إلى الجدول. إذن السعودية وهي دولة مسلمة ملتزمة تلزم المسلمين بأركان الإسلام، وإلا سيعتبرون مرتدين. بل هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مثلا تجبر المحلات على الإغلاق وتجبر الناس على الذهاب للصلاة. إذن نضع علامة على الأركان الخمسة. تشجع بل وتفرض الهدي الظاهر على النساء بالأخص، وتتبنى نظام الإرث الإسلامي والأحوال الشخصية، وتطبق بعض الحدود مثل قطع يد السارق وقتل المرتد، وتقوم بالجلد، ولا ترجم الزاني المحصن، ولا تتبع نظام خلافة، ولا تفرض الجزية، ولا تطالب بالجهاد لنشر الإسلام، جهاد الطلب على الأقل في الوقت الحاضر. المغرب بلد مسلم لكن أكثر تحرراً من السعودية، لا يلزم أتباعه بالأركان الخمسة، ما عندوش هيئة، لكن يعاقب مثلا على الإفطار في رمضان، لا يجبر الناس على الهدي الظاهر، لا يطبق أي حد من الحدود، لا يعلن الجهاد، لا يعتمد نظام الخلافة، لا يفرض جزية على اليهود والنصارى. نأخذ المسلم العادي الذي يشكل الأغلبية أو النموذج الغالب اليوم، يؤمن بالأركان الخمسة لكنه لا يطبق إلا الصلاة والصوم مثلا، وقد لا يصلي إلا بعض المرات مثل صلاة الجمعة، وقد يزكي أو لا يزكي بحسب، وقد يحج أو لا يحج، ولا يلتزم باللحية أو الهدي الظاهر، ولا يقبل الجهاد، ولا يقبل تطبيق الحدود، ولا يقبل فرض الجزية على اليهود والنصارى. نأخذ مثلا المسلمة الملتزمة، تلتزم بالأركان الخمسة، تلتزم بالحجاب، لكنها لا تنخرط في الجهاد، وقد تؤمن أو لا تؤمن بتطبيق الحدود. قد لا يروقها نظام الخلافة، ولا تقبل فرض الجزية على اليهود والنصارى. الآن نأخذ داعش بالمقابل، تؤمن بكل هذه الأمور حرفيا وتريد تطبيقها كلها، بل وتقوم بتطبيقها على أرض الواقع جميعا دون استثناء. فمن الذي يمثل الإسلام إذن؟ من الذي يطبق الإسلام كله؟ هل المغرب؟ هل السعودية؟ هل المسلم العادي؟ هل المسلمة الملتزمة؟ أم داعش؟ إن داعش بحسب هذا الجدول هي الممثلة الحقيقية للإسلام، والعجيب أن الباقين هم الذين يقولون أن داعش لا تمثل الإسلام. أتمنى أن تكون الصورة قد صارت واضحة الآن.